كنت أظن أن القوة في الرد، ولكن أدركت بعدها أن القوة في الصمت والتجاهل. السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير وصحتكم لاباس. مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتكم، قناة لمسة وتدابير. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله وعلى بركة الله. واش راه ظهر لكم في الفيديو؟ هذه deuxième partie، الجزء الثاني من مشترياتي للشهر الفاضل. اللهم بلغنا اياه لا فاقدين ولا مفقودين، ولا تفجعنا في من نحب يا رب العالمين. كما راه ظهر لكم، هادو كيسان تاع لاتاي، شريت 12، 40,000 للستة، 80,000. وشريت هذوك les assiettes نتاع ال doré هذوك باش نديرهم، ما عندهمش les sous-tasses تاعهم، شريت لهم les sous-tasses، شريتهم ب50,000 للستة، 12 شريتهم ب100,000. شريت هذا البقراج اللي راكم تشوفوا فيه، الزجاجي، cute، هايل، عملي، يهبل، تقدروا حتى تطيبوا فيه فوق الفرن عادي. شريته ب100,000. هذا اللي راكم تشوفوا فيه البقراج تاع لاتاي. شريت deux thermos هذو اللي راكم تشوفوا فيهم. اذا كانت تتذكروا، قلت لكم في الفيديو اللي فات شريت service à café ومازالوا les thermos تاوعو، راني شريتهم له، قدرني ربي وشريتهم له. راجلي يخليه لي تاج فوق راسي يا رب العالمين، ان شاء الله ربي يحفظه وان شاء الله يدير العمليه ويبرى ان شاء الله ويولي لنا سالم غانم يا رب العالمين. دعواتكم ليه، دعواتكم ليه بالشفاء، ربي يجازيكم. يقول لك دعوه من عند 40 غريب مستجابه، ربي يحفظكم، دعواتكم. كيما قلت لكم، هذو les thermos شريتهم 250، 250,000. هادو السنيوات للمعسلات، شريت زوج، شريتهم 40,000 للوحدة، شريت زوج في ال doré، شريتهم على جال تاع لاتاي، راهم عندي déjà كيما سكرية، كيما خصوني هادو. هذه التسليلة تاع décoration، présentation، présenter معاكم في القناة نتاع كيما نقولوا بوراك، بطاطا مقلية. هذه اللي راكم تشوفوا فيها السلة اللي نقلوا فيها تاعي الأخرى كامل راحت فيها، استعملتها بزاف، قلت نشري واحدة أخرى. كيما راكم تشوفوا هذو دوك نلمدهم اللي راكم تشوفوا فيهم. شريت هذه نتاع اللي يقطعوا عليها الخضرة، هذه شريتها في ال bleu vert كيما راكم تشوفوا. شريتها وقيلا على ما أظن 30,000 ولا 40، نسيت. هذو زوج لوحات شريتهم أيضا، شريت زوج هذو، نسيت شحال ولا غير نسيت شحال شريتهم. هذو الزوج لوحات ن présenter فيهم، تحبوا تقسموا عليهم ولا، بصح انا نقسم على هذيك تاع بلاستيك اللي شفتوها، وهذوك نخليهم présentation، وحده كبيره وحده صغيره. شريت هذا الموس ب25,000، كنت شريت واحد déjà 20,000، هذا 25,000. شريت هذا ال fouet، انا عندي fouet دوك نوريها لكم، راني من داريا نستعملها معاكم، ولكن تشهيت حبيت نزيد نشري fouet واحد اخرى، عجبتني، cute، هايله، متحوفه. حنا نتشهاو بزاف، حنا نسا طبيعتنا ماهيش مليحه، والله ما هي مليحه. هذه spatule كيما راكم تشوفوا شريتها 30,000. هذا قشر البطاطا تودروا لي كامل، شريت واحد اخر ثاني 10,000. هذو المغارف شريت من كلش 12 12 12، شريت هذا déjà محزوم، شريت 12 12 تاع الكبار للأكل، مغارف الأكل، fourchette، فرشيطة، شوكة. شريت مغرف تاع ال dessert ومغرف تاع القهوة. هذو هما ال série فيهم، شريت 12 من كل شيت. هذيك كما راكم تشوفوا فيها، هذا القرعة نتاع الزيت، شريتها للزيت باش ندير فيها الزيت. وهذيك الاخرى قولوا لي عليها يا ربي، اللي راني وريتها لكم دوكا، نسيت واش وريت لكم، والله غير نسيت. هذو les porte-manger، ايه، شريت هذوك لي تاع الموس اللي يقطعوا به ال pâtisserie مع ال spatule تاعو، ايضا شريت، عندي في ال blanc، حبيت نشري في ال doré، قلت كما نقولوا relier مع الاخرين مع بعض. شريت هذو les porte-manger عمليين. الغطيوه تاعهم لاصقه فيهم. شريت هذو les cure-dents للتحليات ولا المملحات ولا ديكور نديكوريو بهم. شريت هذو الزوج باسينات عمليين هايلين نتاوعي، كرهتهم قدام، وزدت شريت هذا الزوج اللي راكم تشوفوا فيهم، شريتهم 35,000 للوحدة، فيهم سيليكون كما راكم تشوفوا. دوك تشوفوا كيفاش تنطوى، surtout توالم اللي عندهم الضيق كيحبوا يرفدوا كما نقولوا الباسينات ما يشدوش البلاصة. هذو هايلين هايلين هايلين، شريتهم على لون السلة تاع الماعن. شريت سله تاع الماعن ثاني ال couleur تاعهم هذو باش هذيك للطاجين وهذيك تاع الحديد شريتها باش نحك بها الكوكوطات. راني معوله ان شاء الله ندير nettoyage. هذه السلة اللي راكم تشوفوا فيها شريتها على جال، شريتها باش ندير فيها الماعن، بسنيوتها من تحت كما راكم تشوفوا. ال couleur تاعها كما ال couleur تاع الباسينات، راكم تشوفوا فيها gris، هايلة شابه شابه شابه. شوفوا كي تكون هكا تشوفوا في الفيديو ماشي كما تكون الحاجة قدامكم. هذه شريتها الماعن كما راكم تشوفوا. شاري لي راجلي واحد السليلات، ما سليله ما عجب، ما كرهتها، ماشي ما عجبتنيش، حبيتهم. حنا نسا عشاقات من لالات في الماعن، نشوفوا لهم حاجة غدوه نبدلوها. كما راكم تشوفوا تاخذوا فكرة معايا. هايلين. شريت طاجين المطلوع ان شاء الله بربي، شريت طاجين هذا ماشي غير لرمضان، شريته نستعملو حتى دوكا. الطاجين تاعي تشقلي، واحد درت فيه المتقبه، ولا يطلق لي الدخان، قلت نخلي غير المتقبه وهذا نخلي المطلوع وحده، ما نخلطش بيناتهم، نستعمل هذا المطلوع والاخر شباب ثاني. الطاجين روعه روعه، نطيب غير فيهم انايا، مطلوعهم يجي هايل خفاف. هذه القدرة ما نطيبش فيها، شريتها ك soupière، كي شغل soupière ندير فيها الشربه، نحطها فوق الطاولة. شوفوا ما نطيبش فيها، بصح ما نطيب فيها ما والو، ندير فيه نسقي فيها برك، نسقي فيها ونحطها فوق الطابله. هذو les assiettes اللي راكم تشوفوا فيهم، شريت هذا creuse، هذا تاع زعما ديروا فيه جواز، وهذه تاع الشربه. شريت من كل شيء ستة ستة، شريت ستة فقط، عندي غير فال برك، شريت حنايا ستة. كي يجوا بناتي المتزوجات نجبد les services تاوعي عادي. هذو ستة ستة، شريت من كل شيء ستة، إلا القدرة شريت وحدة اللي نسقي فيها ك soupière، نستعملها ما نستعملهاش نطيب فيها، لا نسقي فيها الشربة فقط ونحطها فوق الطابلة ونسيربو حنايا كيما راكم تشوفوا. شوفوا cute هذوك عجبوني بزاف. كنت راح نشري، شوفوا مكتوب الله، كنت راح نشري واحد service يدير 400,000، فيه يدير 400,000. من بعد قلت لا لا، بنتي دبرت عليا، قلت لها لا لا خلاص نشري هذا خير، عجبني كي بعثتهولي، عجبني كي وراتهولي، قلت نشري هذا خير. هذا طاجين، هذا ثاني شريته راكم تشوفوا فيه، شريته 140، هذا اللي راكم تشوفوا فيه تاع المراركة هذا. تحية ليكم. هذا نتاع النيلون شريته باش ان شاء الله بربي راني ناوية نخدم ال série للكوزينه، ندير للطاوله، ندير لها سكاي، ندير سكاي باش ما يبقى محافظ على اللون تاعو. ندير فوقه هذا النيلون الشفاف اللي راكم شفتوه بلاستيكي. هذه هي مشتريات صاحبة قناة لمسة وتدابير. اعطوني رايكم فيهم وقولوا لي عجبوكم ما عجبوكمش، الاسعار واش رايكم فيها. في اخر المطاف ما عساي ان اقول لكم الا دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.